مرحبا أعزائي المشاهدين، شلونكم يا أحلى بنات؟ معاكم سارة من جروب الأعشاب. اليوم راح نقدم لكم وصفة اللي هي علاج السعال والقحة الجافة وطرد البلغم في 3 أيام. الموضوع مالتنا راح يكون من اللفت أو الشلغم، احنا بالعراق نسميه الشلغم، أو الفجل الأبيض. زين عيني، شلون هي الوصفة راح تكون؟ طبعا شغلات كلها طبيعية. احنا راح نحكي شوية عن اللفت هو يحتوي على فيتامينات A و B و D، وإنه غني بالنحاس والحديد والفسفور واليود والبوتاسيوم والمغنيسيوم والزنك والكبريت، ويساعد على تفادي أمراض القلب والشرايين. واللفت ينشط الجسم ومدر للبول ويفتت الحصى، وإنه مرطب وملين ومهدئ ومفيد لنزلات البرد والسعال. واللفت مكافح للسمنة، حيث يساعد على التخلص من السموم والدهون ويمنع تراكمها. وعصير اللفت شي يصير؟ يعمل على تنعيم البشرة ويمنع عنها الجرف. إذا تحطوه أنتم مثلا بعد ما تبرشوه وتعصروه تخلوه على الوجه. زين، هسه شو راح نسوي؟ نأتي بهذا اللفت. شوف أنا سويت، بس راح أشوفكم شلون أنا سويت. شوف هذا اللفت باو، شوفوا هذا الماي مال اللفت، هو هذا احنا راح نستفاد من عنده. هسه شلون احنا راح نسوي الخلطة، راح أشوفكم إياها. راح نجيب اللفت، راح نقصها هيجي، اوكي. راح نحفر هذه، نحفرها بالوسط. زين عيني، نخلي هيجي نحفر، بس ما نحفرها كلش كثير، نحفرها يعني، شوفوا، اوكي. راح نجيب ملعقة تكون أفضل حتى يكون الحفر مضبوط. زين يعني، شوفوا، شوفوا حفرناها هيجي، اوكي. بعدين شو نسوي بعد ما احنا حفرناها؟ نجيب أي كاسة نخليها هيجي بالكاسة، وهاي من شوية بنحفرها هيجي قليل مو كثير، اوكي. هسه ايش راح نسوي هنا؟ ايش راح نخلي؟ حنخلي شكر أبيض أو عسل. صراحة أنا استعمل عسل، تقدرون تخلوا انتو شكر أبيض أو شكر جوز، انتو بكيفكم، بس أنا راح استعمل عسل، ورجاء يكون العسل طبيعي 100%. اوكي، راح نجيب العسل، اوكي، ونخلي من الوسط. واللي ما عنده عسل يقدر يستعمل سكر جوزي أو سكر أبيض، يعني ماكو أي إشكال. زين يعني، طبعا هذا يستعمله للكبار وللصغار. للقحة، هسه هاي الأمراض، تغيير الجو، مرة حارة مرة باردة، تغيير الجو، بدنا ننقل إحنا على أيام الصيف، راح تكون هواية الجو متغير. زين أنا هاي راح نقبغها هيجي، أوكي. تشوفون هيجي انتو شلون صارت، ونخليه لمدة 12 إلى 20 ساعة، يعني يوم كامل، أوكي. وتغلطوا. راح يصير عندنا، شوفوا هذا أنا خليته لمدة 24 ساعة، يعني مثلا هسه سويته ثانية وأنا راح استعمله. شوفوا هذا خليت أنا بيه عسل طبعا، شوفوا. زين، تخلوه انتو تقدرون تخلوه بشيشة، تخلوه بأي شيء، بشيشة، وتحطوه بالثلاجة وتستعملوها. الصبح قبل الأكل تستعملوا ملعقة أكل، تاخذوا ملعقة أكل وتشربوها، والظهر، وبالليل قبل النوم. راح تحسون انتو بعد 3-4 أيام القحة مالتكم والسعال كله راح يروح. شوفوا عيني هذا، شوفوا بعد شلون صار، حتى ريحته كلش طيبة ولذيذة. تخلوه هيجي، شوفوا ما شاء الله شلون صار. هذا صار، اوكي. وتقبضوه وتخلوه بالثلاجة. تريدون تستعملوه انتو كل يوم، تستعملون ملعقة
أكل الصبح يعني قبل الأكل بربع ساعة نص ساعة تستعملون بعدين تاكلون، والظهر وبالليل تستعملون. زين يعني واللي يبقى المتبقي هذا احنا ما نرمي، هم بدنا نقطعه هيك نقطعه ونستعمله نخلي فوقاته، او تقدرون تبشرون. انا طبعا برشة وحدة، شوفوا برشتها، تجيبون الجلاس هاي وتخلون بيها هيجي. اوكي، وهذا الآن حفرته همينة بعد ما تقطعوه تخلوه هيجي كله، وحتى لو ما تقطعوه تخلوه هيجي. اوكي، طبعا انا هنا شو مسوية، طبعا هذا باع، شوفوا هذا خليت بيش سكر، شوفوا هذا المتبقي خليت فوقاته ملعقة سكر هيجي صار. طبعا تصفوها، شوفوا هيجي تصفوه. اوكي، تصفوه، شوفوا تصفوه كل زين وتستعملوه للكبار وللصغار، فشي روعة يعني طبيعي. اوكي، شوفوا وتخلوه بأي شيشة، تحطوه بالثلاجة. شوفوا هذا استعملنا سكر أبيض، وهذا استعملنا عسل وياه، هيجي صار شراب للسعال، شراب للقحة، فشي كلش رائع. اوكي، هذا تخلون مثلا بعد ما انتم قطعتوه هذا تخلون وياه ملعقة ملعقتين عسل او سكر، انتم الشي اللي انتم تريدوه. زين، اوكي، وتخلوه يوم كامل. اوكي، تخلوه يوم كامل وتغطوه. اوكي، يبقى يوم كامل، ثاني يوم انتم تستعملون هذا الشراب الرائع الصحي الطبيعي. اوكي، شكرا للمتابعة، واذا حبيت الفيديو اعملوا لايك واعملوا سبسكرايب ودوسوا على الجرس واعملوا شير مع اصدقائكم وصديقاتكم. وفي امان الله حبايبي، معكم مثال من جروب العشاء.